اللي قدامك ده تمثال من الجرانيت الأحمر، معمول للملكة البطلمية أرسنوي التانية. أرسنوي بنت الملك بطليموس الأول وزوجة أخيها بطليموس التاني. التمثال ده عثر عليه في قاع البحر المتوسط. الملكة أرسنوي كان لها دور سياسي واجتماعي وديني كبير في عصرها، وعلى الرغم ان اللي معروف ان هي زوجة بطليموس التاني، الا انه ما كانش الزواج الأول في حياتها. أرسنوي اتولدت سنة 316 قبل الميلاد وتوفت سنة 268 قبل الميلاد. أرسنوي اشتهرت عند المصريين القدماء بإله البحارة.